Salut les filles, j'espère que vous allez bien, j'espère que tout se passe très bien chez vous. Donc اليوم جيت لكم une nouvelle vidéo اللي غادي تكون la deuxième partie ديال mes favoris ديال l'année 2019. كاع داكشي اللي بقيت كنستعمل بزاف وعجبني بزاف 2019 ديال المكياج، وقلت انني ندير لكم فيديو خاصه بديال المكياج. راكم شفتوا بلي الفيديو اللي قبل اللي كانت غير على سكين كير و لي شوفو و لي بارفان اي تو كانت ديجا طويله، يعني هذه عاوتاني غادي تكون طول، وجاني من الاحسن انني نفرقهم دو فيديو. دونك ما نطولش عليكم في الانتروداكسيون، بقاو معايا حتى الاخر ديال لا فيديو. وبالنسبه لهذا الميك اب هذا راني درت لكم ان توتوريال غادي نحطو لكم مور هاد لا فيديو هذه. دونك بقاو ستي توند في ماشين، و ان ميم طون ما تنساوش انكم تابوناو في ماشين باش انه يبقى يوصلكم الجديد ديالي. ما نزيدش نطول عليكم، اجي نبداو لا فيديو. They say I'm out of my mind, standing on the outside, but it's cooler, it's fresher, I like it here. الوغ هنا فرقت لكم داكشي ياك اون كاتيجوري، فرقت لكم لي روج على فغ بوحدهم، لي زونتي سيرن بوحدهم. المهم انا غادي نوريكم كاع لي فافوري ديالي وكاع داكشي اللي كنغوكوموندي لكم انكم تشريو في حاله ما كنتو حايرين وباغيين تشريو شي حاجه وما عرفتوش واش تستاهل اولا لا ولا شنو تاخذوا. دونك نبداو. اول حاجه نبدا بها، دونك نبدا بالترتيب ديال المكياج. اوكي، دونك اول حاجه نبدا بها هو البرايمر اللي كنستعمل بزاف هاد العام. عندي الصراحه هذا و لي كريم هيدراتونط. دونك هذا وليت كنستعملو بزاف، حيت السلاليه ديال فلورمار اللي كنت درت لكم كوم توب العام اللي فات. دونك دابا كنستعمل هذا ديال بيس فيس برايمر، وهذا فريمون هذا سي ان توب ديالي، فيه لا فيتامين او و ليكستري دو كامومي اللي هما جوج ديال لي تروك اسونسييل لابو ديالكم، اللي هما جوج ديال لي زيدراتون زوينين لابو. دونك فوالا هذا زوين بزاف اي فريمون كيبقى مده طويله. دابا ما عرفتش شحال من شهر هو عندي، كنستعملو تقريبا يوميا. المهم من غير الايام اللي ما نستعملش ميكاب ولا الايام اللي غادي نستعمل كريم هيدراتونط في بلاصه من برايمر. دونك هذا فريمون دوز ليا بزاف ديال الوقت، ويلاه مشى منه هادشي عامر بزاف، فيه 45 مليلتر اي سي اون تري بون شوز، اي داير 90 درهم عند بيس. فوالا. الوغ ابري ندوزو لي فون دو تان. دابا نبداو نهضر لكم على بيبي كريم. جو بونس بلي عمرني هضرت لكم على شي بيبي كريم من غير هذه، باسكو حتى الان هي اللي عندي. كان عندي سي كريم اي جي با ترو ايمي، مي هذه سي ما بيبي كريم بريفيري. الا بغيتي اون بيبي كريم اللي كتعطي ان ايفي ناتوريل ايفيي اي فري، جو تو كونساي هذه. بالنسبه لابو ديالي ميديوم، هنا تلقاو ميديوم هي لا ريفيرونس ديالي، اي فريمون زوينه بزاف، ثقيله شويه ماشي خفيفه، اي كتكوفري واحد كوفرونس موين، اي او ميم طون كتعطيك واحد الاشراقه، اي بحال اون بتيت سكوند بو تري فين. فريمون هادي سي ان كود كور، اي كدير شي 60 50 الصراحه ما عقلتش مع. دابا نقصت الثمن ديالها ديال لا مارك غارني. ابري دونك هنا عندي لكم ثلاثه ديال لي فون دو تان فافوري اللي كنستعمل بزاف هاد العام، واحد خفيف وجوج ثقال. دونك نبداو بالخفيف، هو هذا ديال لوريال سميتو اكور بارفي. فوالا، اي غادي يبان لكم من لا بوتاي بلي هنايا كاينين دي بتيت بايت، راه غادي يبان لكم شويه ديال ليلوميناسيون داخل. فوالا، كيكوفري واحد لا كوفرونس موين، اي فيه دي بتيت بايط رقيقين ما كيبانوش، مي كيعطي واحد ليفي بون مين ولا او ميم طون سانتيون، بحال ما عرفتش بحال كيعطيك داك الجلو اللي كنتي محتاجه للنهار، كيعطي لك باش كتبان لابو ديالك فريمون بارفيت. اي سابيل اكور بارفي باسكو عندهم بزاف ديال لي ريفيرونس، بونس عندهم 40 ريفيرونس بحال هكاك، يعني ما كاينش اون كولور دو بو اللي ما غاديش تلقى لا ريفيرونس ديالها. اي زوين بزاف خفيف وكيبقى مده طويله بزاف. دونك هذا كنت خديته بشي 150 درهم بارفومري ولا 140، اي سي ان كود كور هذا. فوالا. ابري دونك كاينين جوج لي ثقال، هذا موينمون، هذا ديال لا مارك ميلاني سميتو كنسيل بلاس بيرفكت 2 en 1. فوالا، دونك فيه فون دو تان اي انتي سيرن ils disent. موا بالنسبه لي انا ما عنديش لي سيرن
ما عنديش لي سيرن بزاف ولا ما عنديش لي سيرن الصراحه. دونك جو نو سي با واش il cache les cernes mais je peux vous dire que عنده une couvrance moyenne ماشي couvrance زعما 100% ماشي بحال الشكل ديال هدى بيوتي ولا شي حاجه بحال هكا مي بولدبل سا في دير كتقدروا تزيدوا دي كوش كوش فوق كوش و كيتبناو مزيان اي او ميم طون شحال ما زدتي باش تغطي ما كيتقلش الوجه اي او ميم طون ما كيعطيكش داك ليفي كيكي ما كيعطيكش داك ليفي ديال بحال دايره بزاف ديال المكياج نون بالعكس كيعطي واحد لو تان فلوليس كو جادور فريمون. هذا زوين هذا كيدير شي 160 درهم في لي بارفومري وانا لا كولور ديالي 07 سنت 07 سي سا. Voilà donc هذا ميلاني. ابري لو ديرنيي اللي عجبني بزاف واللي سيتي فريمون اون ديكوفيرت بالنسبه ليا حيت شحال وانا كنسمع بهاد لا مارك ويت ان وايلد وعمرني جربت لي فون دو تان ولا شي حاجه ديالهم اي شحال وانا كنسمع بهذا فوتو فوكس ça veut dire هاد لو فون دو تان هذا كيعطيك واحد ليفي زوين بزاف et il est testé هذا كيقولك il est testé dans 7 conditions de lumière meilleur modèle de téléphone intelligent et avec et sans flash ça veut dire qu'il y a un effet زوين بزاف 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 photo focus ça veut dire بالفلاش وبلا فلاش غادي تبان لابو ديالك زوينه فوالا اي فريمون هذا زوين بزاف كيعطي واحد ليفي زوين. اللي عجبني بزاف كثر هو لابليكاتور ديالو يعني سي با اون بومب مي كتابليكيه بهاد لا سباتول اللي فيه فيه 30 مليلتر حتى هو غير هو كيدير 90 درهم. انا هذا شريته ب 90 درهم في لا ريفيرونس بيج ديزرت بيج. C'est une couvrance qui est moyenne à une full coverage. Vraiment couvrance dialo elle est magnifique زوين بزاف اي ني با شير بور لو بري ديال هذا قلت لكم 90 درهم اي سي فريمون ان كو دو كور. هذا كنستعملو بزاف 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 ولكن ثقيل. هادشي اللي بغيت نقول لكم. لي زونتي سيرن عندي لكم هنا جوج ديال لي زونتي سيرن اللي غادي نهضر عليهم حيت سو سون دي 3 زونتي سيرن شوي ديزولي 3 زونتي سيرن اللي غادي نهضر عليهم حيت سو سون دي كو دو كور. دونك جوج اللي كيغطيو مزيان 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 هما هادو. دونك كاين هذا ديال باستيل في لا ريفيرونس تان 104 اي كاين هذا ديال بيس سميتو اول داي وير في لا ريفيرونس ناتشورال بيج بالنسبه ليا. دونك هذا الي بلوتو جوناتر على الاخر. ندير لكم هنا واحد البتي سواتش دونك فوالا هذا جون اي الاخر الي بلو فونسي على هذا نوريكم وثقيل عليه فوالا. هنا غادي يبان لكم الفرق. دونك هذا صفر وهذا مغلوق عليه وهذا ثقيل عليه. هذا فريمون ثقيل بزاف اي كيكوفري بزاف كيكوفري مزيان. هذا ديال بيس الا كنتو باغيين اون كوفرونس فريمون طالعه بزاف و ان انتي سيرن اللي ما كيسيحش اللي كيبقى لكم النهار كامل نصحكم بهذا. الا بغيتو اون كوفرونس موين بلوس illumination ça veut dire illuminer ليكم تحت من عينيكم et en même temps كيكوفري مزيان ننصحكم بهذا. هذا ديال باستيل فريمون زوين بزاف فريمون. هاد لي دو هادو ils sont top et بالنسبه لهذا il couvre pas très bien mais il illumine. هذا اصلا سميتو brightening under eye c'est ça brightening illuminator و غادي نوريكم هنا ها كيفاش داير. لا كولور ديالو فاتحه جات ما بين هذا وهذا لا كولور ديالو اي هذا لو رول ديالو سي كو il illumine votre teint يعني كتستعملوه تحت من العينين هنا تحت في النيف هنا المهم البلايص اللي كتبغيو ليليميناسيون فيهم. هذا الي توب فريمون. هذا خديته من افون بشي 50 درهم ولا 40 درهم. بالنسبه لهذا خديته من بيم بشي 50 درهم حتى هو. اي بالنسبه لهذا ديال بيس داير 70 درهم. نهضر لكم على لي بودر سيس لي بودر ابري. دونك هنا عندي واحد بريست باودر من مور هذيك اللي هضرت لكم عليها ديال افون اللي هي اون بودر كومباكت.
اكتشفت وحده ديال بيس في ديك لا فيديو اللي درت لكم فول فيس بلا مارك بيس. اكتشفت هاد لا بودغ هادي ديال بيس حتى هي في لا ميم غام ديال لونتي سيرن سميتها اول داي وير في لا ريفيرونس ميديوم بيج. فوالا كتجي دايره بحال هكا. سي اون بودغ كومباكت يعني ما كطيح ما والو، الي بريسي اي كتستعملوها في الفيزاج ديالكم باش كتثبت لكم لي فون دو تان اي كتبقى فريمون نهار كامل. فون دو تان ديالي مع هادي فون دو تان كتولي لا كولور ديالو احسن اي او ميم طون كيتثبت ليا مده طويله فريمون نهار كامل كيبقى ليا في بلاصتو ما كيتزعزع فين. فريمون انا كون جي تيستي هادي في لا فيديو راه غادي تحسوا بلي فريمون جي ايتي شوكي بلو ريزولطا باسكو زوينه بزاف. هادي ملي تسالي لي انا عاود ناخذها باسكو سي ان كود كور. دونك هادي حتى هي كنت خديتها بشي 70 درهم من عندهم في لو سيت. ابري دونك كاين هاد البانانا باودر ديال لا مارك W7 لوز باودر. elle est de couleur jaunâtre ماشي بيضاء ماشي روز ماشي ماشي سي با ماشي بحال بانانا باودر، هي جون مي بيج بحال هكاك. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم مي فريمون هادي زوينه بزاف. كديريها تحت من عينيك و ابري واحد شويه كتحيديها ما كيبانش كاع بلي كنتي دايره اون بودغ كتثبت ليك تحت من العينين اي كتكوفريه فريمون. شي واخا ما تكونيش دايره اونتي سيرن بغيتي غير تثبتي الفون دو تان بحال كتزيد اون كوفرونس. هذه عجبتني بزاف، عجبني لو ريزولطا معاها اي كنت خديتها بشي 60 درهم من جوميا من ان فوندور كان كيبيع برودوي ديال W7 اي عجبتني بزاف ملي استعملتها. دونك ابري غادي نهضر لكم على واحد لو تريو عاوتاني ديال بيس كوزميتيك اللي هو هاد لو تريو كونتورينغ. انا مكتوبه تريو كونتورينغ كونتور تريو. فيه 3 ديال لي بودغ. دونك هادي سي اون بودغ فونسي، هادي سي اون بودغ فاتحه كنستعملها تحت من عيني باش نثبت لونتي سيرن الا ما بغيتش نستعمل لوز باودر. اي كاين هادي ديال الكونتور ولكن فونسي يعني الا كنتي معروضه ولا شي حاجه وبغيتي الكونتور ديالك يبان اكثر هادي فريمون واعره بزاف. هادي فريمون زوينه بزاف. اي هاد لي 3 هادو كنت خديتهم بشي 70 درهم اوسي. انا جاني بيس ما غالياش بزاف فريمون، جاتني بيس ما غالياش اي عجبوني لي بري ديالها. ابري دونك غادي نهضر لكم على لي باليت ديال لي زيو. دو باليت انا نهضر لكم على دو باليت اللي استعملت هاد العام بزاف. وحده ديال افري داي ووحده اخرى فيها دي كولور اورانج اي تو ديال الخروج. parce que je suis plutôt des couleurs chaudes, je préfère les couleurs chaudes. غادي تلاحظوها فيا ديما كندير دي كولور شود فوق من عيني في لي ليفر في كلشي ديما دي كولور شود. دونك خديت هاد لا باليت هادي ريلودد فيلفيت روز ديال ميك اب ريفولوشن. elle est comme ça. déjà درت لكم دي توتوريال بيها اي تو فريمون سي ان كود كور. غادي تشوفوا لي كولور كيفاش دايرين شحال زوينين بزاف. كاينين دي كولور فونسي كاينين دي كولور فاتحين اي كتقدروا تلعبوا بهم كيف ما بغيتو. كاينين اوسي دي كولور بايتي كي سون تري بيغمونتي. عندكم 3 ديال لي كولور بايتي هنا 4 5 عندكم 5 لي كولور بايتي 1 2 3 4 و5 5 ديال لي كولور بايتي لي فريمون très pigmenté فريمون بيغمونتي بزاف. انا كنقولها لكم هذه كدير 70 درهم في لو سيت ديال ميك اب ريفولوشن ولا عند لي بارفومري تو غتلقاوها كدير 70 درهم. اي كنصحكم تاخذوها زعما الا كنتو باغيين اون باليت كي ني با شير اللي تقدروا تستعملوا في المناسبات وفي شاك جور نصحكم بهذه سي ان كود كور. ابري دونك لا سكوند باليت عاوتاني حتى هي ديال ميك اب ريفولوشن سميتها تشوكليت اورنج. هادي شحال وانا كنطير وكنقص باش نشريها ما يمكنش. هادو هما لي كولور اللي فيها لتحت انا نحلها لكم. جي ادوري لو ديزاين لو باكاجين هنا مكتوبه اي لوف اي هارت ميك اب اي شوكليت اورنج السميه. فوالا دونك لا باليت كتجي دايره كي بحال هكا. جادور ترو هاد لي اورانج المارون لو روج لي بايت اوسي. هنا كاين واحد البايت واحد لورانجي بايتي داير بحال شكل كولور ماندارين. نوريكم لي كولور كيفاش دايرين. فوالا فريمون elle est très pigmentée
بزاف. شوفوا هذا، شوفوا هذا الا كان كيعجبكم لي كولور بحال هكا اورانج مارون روج، هاد لا باليت هادي زوينه بزاف. عندكم هنايا اون كولور نيود هنا اون كولور بايتي. المهم هاد لا باليت، هاد لي دو باليت هما اللي بقيت كنستعمل هاد العام بزاف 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 بزاف. فريمون elles sont très jolies. et هادي جو بونس كانت كدير شي 130 ولا 140 الا بقيت عاقله، ما عقلتش بزاف باسكو ملي لقيتها كتباع عند البارفيومري اللي كنشري من عندها هي اريج، ديك الساعه طرت عليها. ما عرفتش يمكن هما كاع الفلوس اللي كنت هازه ديك الساعه خلصت الباليت وزدت بحال انا فرحانه شريت باليت. الوغ دابا ندوزو لي مونو اي شادو. دونك خديت هاد لي دو مونو اي شادو، المهم سمحوا لي على هاد الشيء. خديت دو مونو اي شادو، واحد سميتو كوبر مي هو هاد لو روج اورانج بحال الفلام، شتي كيفاش داير لا كولور ديالو خطيره très pigmenté. donc هذا سي ان روج خديته بشي 45 درهم ولا 35 درهم. وهاد لا كولور هادي شحال زوينه بزاف. دونك هادو هما لي دو كولور ils sont magnifiques. بالاخص هادي كتمشي مع اي لوك درتو لوك كحل، لوك خضر، لوك صفر، لوك اي لوك درتو هاد لا كولور هادي كتمشي معاه. سميتها زينك اباوت مي 01. فوالا دونك هادو هما لي دو مونو. اوكي جايز، دونك ابري غادي نهضر لكم على لي هايلايتر. جوج ديال لي هايلايتر اللي استعملت بزاف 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 باش نقادو. اوكي دونك جوج ديال لي هايلايتر اللي استعملت بزاف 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 هاد العام هما هاد لي دو. دونك عندي هذا ديال ويت ان وايلد سميتو كراون اوف ماي كانوبي. هذا خديته ب 60 درهم من اون بارفيومري. لا كولور ديالو فريمون زوينه بزاف، كولور نحاسيه. c'est pas un doré, c'est pas un rose, c'est une couleur cuivreuse et j'adore la couleur. Après donc كاين هذا ديال ميك-up révolution la référence peach lights. المهم peach lights غنوريكم الاضاءه. اصلا هو اللي داير دابا هنا نيفي. il est très très joli. كيف قلت لكم راه صورت هذا الميك-اب هذا، درت ان توتوريال. دونك غادي تشوفوا تقريبا كاع هاد لي برودوي اللي درت عليهم تشوفوهم في لو توتوريال. ستي تون، غادي يكون ان توتوريال غير موسيقى، ما غاديش نهضر، نوريكم غير لي زيتاب. دونك جيسبر ان لا فيديو تعجبكم. ابري دونك هنا عندي واحد لو بلاش كو جي ادوري، ما يمكنش شحال عجبني هذا البلاش، شحال وانا كنقلب. دونك نوريكم. عندي سيسا، عندي ان بلاش ديال ماك في لا ريفيرونس سليف تو لوف. فوالا اي لا كولور ديالو دايره بحال هكا، سي ان روز مانيفيك، ان روز كي ني با فونسي كي ني با فاتح، يعني نص نص، مي كيجي مع لي في سمرات بحالي. حيت حنا خاصنا اون كولور اللي تكون شويه فونسي باش تبان لينا زوينه. دونك فوالا هذا سيتي ان ماتش بارفي ديالي اي سال بدا كيسالي ليا. وملي مشيت نعاود نشريه ما لقيتش هاد لا ريفيرونس، ما بقاتش، ما عرفتش علاش. بحال لقيت الدوب ديالو فهذا. دونك هذا سميتو تشيري مي اب في لا ريفيرونس 60 ديال اسونس. هذا هو الباكاجينغ ديالو، سميتو مات تاتش بلاش. فوالا اي لا كولور ديالو الي جوست مانيفيك. فوالا جو بونس سي لو دوب بارفي ديال هاد لا كولور. المهم سي اون كولور تري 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 جولي، سي ان روز بحال غادي السوريز، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، مي اللون ديالو زوين بزاف، فريمون زوين. هذا يسالي ليا نعاود نشريه حيت سي ان كود كور وداير غير 30 درهم، يعني 30 درهم مقارنه مع 220 درهم. عافاكم لي هذا ديال ماك دايرين 220، وكنت غادي نشري واحد اخر ولكن لقيت هذا وعجبني بزاف بزاف بزاف. الوغ جوج ديال لي ماسكارا ادوري ديالي هاد الساعه، هو هذا ديال بيس بيج اند بولد، هاد لو روز. نوريكم كيفاش كيجي داير لو بانسو، كيجي داير بحال هكا.
زوين بزاف، عرفتي كيعطي ان فوليوم زوين. اون بليس غادي نخلي لكم لا فيديو ديال بيس كمسا تشوفوا لي برودوي اللي استعملت وكيفاش جاوني اي مون افي على كل برودوي. ابري دونك كاين هذا ديال افون، هذا سي لور ديرني اخر اختراعات ديالهم، سميتو 5 in 1 لاش جينيوس. هذا فريمون واعر البنات. موا جو سوي اون فوندوز ديال افون، بزاف ديال لي كليون ديالي خداو هذا. علاش؟ حيت جي في واحد لا ستوري في انستغرام اي لو ريزولطا ايتي ايبوستوفلون، عرفتي باش انا الشفار كيطوالوا لواحد الدرجه. اي باش تعرفوا بلاتي نوريكم. ويت يلا توصلت بان كوموند. اي ها هو le mascara. حيت لا في لي كومونداتو الا اسيي اي عجبها بزاف دوكو كوموندات ان فريمون il est magnifique et le prix راه ما يمكنش. كونت لي اون بروموسيون كيدير 53 درهم، وهذا الشهر هذا راه داير 53 درهم. يعني الا كنتو في شي مدينه وعندكم شي وحده كتبيع لي برودوي ديال افون كنصحكم تاخذوا هذا. فريمون كيعطي ان ايفي فوسيل بان فوليوم، يعني كيطول الشفار وكيعطيهم ان فوليوم ايبوستوفلون بور 53 درهم. راه ما يمكنش 53 ولا 55 ما عقلتش، ولكن كداو 50 درهم بور ان ماسكارا بحال هذا راه ما يمكنش، راه توب. هادي فيها هادي ما فيهاش، عرفتي الي ترو بيان. انا بعدا مقنعه، عرفتي ملي درتو بقيت كنقول خاصني نبارطاجي ما كانش عندي الوقت، سو دابا بارطاجيتو معكم. فريمون زوين. بعد الا درتو لا دوزيام. الوغ ابري دونك عندي بور لي زيو، عندي دو كريون بور لي زيو اللي كنستعمل بزاف. وهذا سي اون ديكوفيرت بور موا كو جي ادوري. دونك هذا سي ان كريون نيود ديال لا مارك فلورمار سميتو الترا نيود. فوالا سميتو الترا نيود اي سي اون كولور بيج. المهم ما يبانش لكم ولكن سي سا، سي ان بيج، سي با ان بلون مي سي ان بيج. اي جادور ملي كديروا لو بلون ولا لو بيج في عينيكم بحال كيكبرهم وكيعطيهم واحد ليفي ايفيي وكبار. فريمون كيعطي واحد ليفي زوين. انا عمرني درت ان كريون بيج، ولكن ملي استعملت هذا جلي ادوري. لقيتو اصلا كيتباع في بيم بشي 50 درهم ولا 40 درهم ما عقلتش. اي فوالا ابري خديت هاد لو كريون ديال العينين ديال بورجوا سميتو كونتور كلابين، وهذا اي لا كولور ديالو الي نوار. كيعجبني هاد لو كريون بزاف، شي حاجه كيبقى لي نهار كامل. اصلا هو اللي دايره دابا واستعملته في لا فيديو. فريمون سي ان كود كور. هذا شريته بشي 35 درهم بحال هكاك من اون بارفومري. ابري دابا ندوزو لي سورسيل باش نقربو نساليو لا فيديو. دونك لي سورسيل عندي هنا فوالا جو بونس سي تو. دونك عندي هنا ان كريون ديال جوردانا في لا ريفيرونس دارك براون فابي براو. وهذا داير بحال هكا، سي ان كريون اللي خاصكم تنجرو. فريمون هذا زوين بزاف. سي با ان كريون كي فونسي، سي با ان كريون اللي جلاخه زعما قاصح ولا شي حاجه، بالعكس رطب بزاف. كتقدروا تحكموا فيه كيف بغيتو. كيتمسح دغيا ايتو زعما الا بغيتو تغلطوا ولا شي حاجه بغيتو تمسحوه. اي فريمون زوين بزاف، يعني واخا ما نفيكسيش كيبقى ليا نهار كامل. ابري دونك كاين هذا البانسو هذا ديال مينيسو، فيه هاد الجهه هكا مشطه وهاد الجهه بغوص. كيدير 25 درهم. فريمون هذا سي ان كود كور زوين بزاف. ابري دونك كاين هاد لو كريون ديال لا مارك بيوتي اديكت. هذا كنت وريتكم كيفاش كنستعمل لو بانسو وكناخذ لو برودوي يعني لو كريون بلو بانسو وكندير في حجباني هذا. دونك هذا جا في ان كيت مع هذا لو فيكساتور. اي هاد لو فيكساتور باش درتو في لا فيديو كنهضر لكم على هاد لو برودوي عجبني، مي زعما عجبني ولاحظت بلي فيكسا ليا، ولكن ما سحبليش غادي فيكسي كيف كيفيكسي. كيبقى النهار كامل. بعلمات كنبات بحجباني مقادين وكنفيق الصباح كنلقاهم باقيين مقادين اسو بوين بحال كيلصقهم. راه ما يمكنش شحال كيفيكسي الحجبان اي كيبقى مده طويله. فريمون هذا زوين بزاف. اكسترا بلاك اوكي. et qui j'ai en forme de
فوتر بحال هكا il est نوار اي كيبقى ليكم مده طويله ما كيتمسحش اي كينشف دغيا. ابري كاين هذا ديال باستيل حتى هو في لا ريفيرونس 01 رقيق بالنسبه للبنات اللي كيبغيو الشيته رقيقه. دونك هذا نصحكم به زوين، خديتو غير بشي 60 درهم بحال هكاك. ابري كاين هذا ديال لا مارك W7 سميتو اي كابتن اي كيجي داير كي بحال هكا بحال الريشه قاصح فريمون قاصح كتقدروا تحكموا فيه كيف ما بغيتو. دونك فوالا وصلنا للاخر ديال لا فيديو. طولت عليكم مي سون فالي لا بين. لا فيديو كانت جد مهمه وكان خاصني نطولها وكان خاصني نهضر لكم على كاع لي برودوي. اون بليس دو سا صورت لكم ديجا فيديو ومشات ما عرفتش كيفاش. نسيت ما نقول لكم هذا سي ان كود كور ديالي اوسي كنستعملو قبل المكياج وسط المكياج ومن بعد المكياج باش كيفيكسي ليا الميك اب اي فريمون كيعجبني. ريحته زوينه كيخلي لكم ميك اب نهار كامل وكي ادغاتي لكم لا بو فريمون مزيان. فوالا دابا حتى غادي نسالي لا فيديو عاد شعري تشكك. دونك جيسبر ان لا فيديو تكون عجبتكم، جيسبر انني نكون فتكم، جيسبر ان ما نكونش طولت يعني واخا نكون طولت عليكم تكون عجبتكم لا فيديو. اي جو فو دي à la prochaine vidéo ان شاء الله. Je vous fais de gros bisous. سلامه.